كاملين دراري. وانت كتقذف وكتشتم فيا. سب كاع ال youtubers، كاع الفنانه، كاع الروابا، كاع كلشي. There's a little hole in my big head. شنو سميت هذاك خونا؟ تصواره، تصواره دسار ود ياك، هو اللي كندوي معاه في انستا، نسيت. اعتذار قادر يدمر السمعة ديالك ودايرني في miniature. دابا شنو دير ليه؟ دابا شنو اكثر اللحظات المحزنه في التاريخ اليوتيوب المغربي؟ نطلب الاعتذار من خويا سيمو البرقادي. فيديو اعتذار على المستشير اللي هاد كنتي la scène. كدير. اول حاجة كنبغي نعتذر منكم كاملين دراري، هاد الاعتذارات نسيتهم. دريات، كبار، صغار، على المستشير اللي كنت كندير. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش كبار يمكن صغار. الاعتذار بسيط يخلي الناس تحترمك ولا العكس. لهذا خلينا نبداو بالفيديو ديال الياس المالكي اللي ادى بالاعتقال ناري، عرفتوا الفيديو اللي عايش؟ بدات بداك الفيديو اللي كنت مع بو معاز، oh my God. ديالو في سبتمبر 2023. ناري وعيب خيب الدراري. نتفرجوا الفيديو كامل ولا ما يستاهلش؟ نشوف فيه الاعتذارات، نشوف فيه الاعتذارات. هذا ضرب البرقادي، تنسيت عليه. والطرف الثاني هو اللي جبد الصداع على راسه. باش نوضح واحد الامر، بان دوك الدراري اللي كانوا في الفيديو راهم صحابو وصحابي، وانا كنت مضارب انا وياه، ما كانش شي واحد اخر معانا. وباش تكون انت اكثر من عامين وانت كتقذف وكتشتم فيا. دابا الدراري، واحد السؤال مطروح في الويب المغربي دابا. الساط المالكي كيسب المغرب كامل، سب كاع ال youtubers، كاع الفنانه، كاع الروابا، كاع كلشي، ولكن منين سبوا البرقادي تقلق ومشى صلخو. ما فهمتش علاش، ما فهم ياك زعما هو فاهم ال sarcasme وهذا هو ال concept. هذه باقي حتى لحد الان ما فهمتهاش، نتمنى يشرحها لي سهيل ولا شي. راه غيكون هذا هو الجزاء ديالك، مع احتراماتنا للشرطة ومع احتراماتنا لهاد الدولة اللي حنا فيها. اكثر من عامين وانت كتقول شي هضره اللي ما كايناش. راه من حقي، وراه غدا انا غنمشي نقدم راسي والقانون ياخذ مجراه. ولكن للاسف هاد التوضيح عاد مازاد كفس القضيه، حيتاش من بعد نهار واحد البرقادي خرج في ندوات حيت قريب ليه، راه واخا يكون قريب ليها الصاد ما يمكنش يكون. وقال باللي غادي يتابعو وما غاديش يسامح، الشيء اللي خلى الياس نوعا ما يخرج ويصلح الامور بفيديو يحاول يعتذر ويطلب السماحة من الطرف الثاني على هذا ال plan كامل. كنبغي نطلب الاعتذار من خويا السيمو البرقادي، وكنبغي نقول لك اخويا ناري، هذا ما شفتهاش. روكو مول ديال كازا. وفي هذا ال meetup حضروا ليه بزاف ديال الناس والمشاهير، منهم ريم فكري وبزاف ديال الصحافة والممثلين. باش قلب ليه القهوه، قلب طلع ليه فريل، قلب عزيز ناري، عزيز دزاز الدراري هو احسن ممثل عندك، ديما كنقول شكون احسن ممثل عندك في المغرب؟ خلاص، ما كنعرفش السميات، كنعرف الوجوه. وجوهها فكرني ست. لا. هذاك صراحة overrated بالرجوله، ولكن ناضي ناضي. I would love to do a stream with عزيز داداس ولا رفيق بوبكر الدراري. oh my God، تخيلوا، that would be freaking amazing. ونكونوا الكاو، لا لا لا، حشوم. نكونوا مع ناري، مع الاخر الدراري. او تخيلوا، تخيلوا شكون طاح ليا في بالي. نعرفكم ناضيين الدراري، اللي عرف شكون طاح في بالي ندير معاه stream. مع ال GOAT، مع عادل الميلودي. واحد الريل هربوا ليا، ولكن ندير معاه الاخر في هذه الحاله. شي stream هكا الكاو ليا ماستر. عيان الراسطاب، عيان الراسطاب كنقول لك. بيناتهم الممثل ما خصنيش نبقى نخسر الهضرة الدراري، والله خصني نقي المحتوى. عباس الغني على التعريف، واللي عطى بزاف للتلفازه المغربية. ولكن في وسط الحدث واحد اللقطة لو التقاتها الكاميرات ومشات viral في ال social media. داداس هو كيهضر مع الياس، في واحد اللقطة غادي يطيح ليه الكاس من يديه. هاد اللقطة اللي فيها 5 يقدر يكون عليه stress وهرب، حيت حتى انا بحال هكا في ال real life، الا درت شي مشكل هكا كنبغي الارض تسرطني، والله راه واحد stress IRL. الثواني vraiment خلقت واحد الجدل في الويب المغربي، وانه الياس نقص من داداس ما عليناش، نشوفوا الاعتذار ديال هذه. قدام ال public من داداس، وشرح في الفيديو بلي ما كاينش باغي الفيديو. يخرج بديك الصوره. السلام عليكم، جيت بغيت نقول لكم باللي الهرم والفنان العظيم سي عزيز داداس، انا باش دخلت المرة الاولى راه مشيت بست لي راسو وسلمت عليه، وما قصدتش ندير ديك اللقطه، واحتراماتي سيدي عزيز. كانسان ما كيتبعش صراحه. هادشي، وقيلا الناس قالوا الياس ولا كيعرف قال باف ديدي. شنو يدير وفوقاش يصور هاد الفيديوهات. صراحة الياس وصل لواحد ال niveau اللي ما خصوش يبقى متبع التفاهه، صافي بارك. وفي النهاية هاد ال plan ديال الياس وعزيز صراحة الدراري، الياس ولا عنده ال haters بزاف. الدراري هو احسن اعتذار. 19 جونفي 2025 داناس غادي يخرج بواحد الفيديو ولا reel في ال page officielle فين غادي يقرب ال stream المغربي ديالو في انستغرام. ال reel اللي كان الهدف منه يعتذر من ال public على واحد الاشهار اللي كان كيروج ليه. تاب من الاشهارات. تاب من الاشهارات الغير اخلاقية اللي كتروج على القنوات عنده في يوتيوب. كاملين دراري، دريات، كبار، صغار، على المستشير اللي كنت كندير. بزاف ديال الوقيتات تنشوف ان هاد الفلوس كتدخل من هاد الجهة كتمشي لجهة اخرى وكتخسر ليا حتى فلوس. كتجي من هاد الجهه، كتمشي في les bars، في ال Red Label، في الكاري بيلز، ياك؟ كتمشي في السكينات، في فالو، فين كتمشي اخي؟ les packs فيفا. الفلوس اللي كنكون ضارب فيها تماره ديال بصح. كنت كندير هذا النوع ديال الاشهارات بغرض انني نفينونسي الفيديوهات ديالي وانني نزيد نطلع من ال qualité، انني ما باقيش غادي نرجع لهذا النوع ديال ان شاء المستشيرين. الله يا رب، ان شاء الله، الله يهدي، الحمد لله تهدى، الحمد surtout لله. انه دابا الله ولينا يهدينا كبار كاملين. واي حاجة تنبارطاجيها معاكم فراه ذنب ليا. هاد ال reel اللي vraiment غادي يتبلبل ديال بصح وقدر يوصل لكثر من 156 الف j'aime في 18 ساعه، مدعوم بكمية كبيرة من التضامن على الفكرة ديال داناس. ولكن من بعد ساعات قليله من نشره لهذا الفيديو، ادم حمريطه غادي يخرج كذلك بواحد ال reel في ال compte انستغرام ديالو، فين كاين فيه كاع الهضرة ديال داناس وكاع الناس اللي خرجوا بنفس الفكرة ديالو. عارفين من اكثر الحوايج كنكره هو التحيمير، التحيمير اللي كيديروا les influenceurs و les youtubeurs. الراجل الدري، والله تا هاد الهضرة خرجت من القلب، بحال امير راغب ملي كان كيخرج الحمار ما قرر. والله الا هذيك راه الغيرة والحرقه على الشعب، على الشباب، كل المشاهير ديال العالم. المهم انا ندوي على المغرب حيت انا مغربي ودابا كندوي مع المغاربه. ال plan ديال القمر خويا، ما كنحملش راسي نشوف راسي كنهضر بجديه، والله صافي صافي وليتي مسلم والاخوان وانبك ضامر. وبهذا الرد vraiment كانت تروقنات السوشيال ميديا في بداية 2025، وبزاف ديال الناس خرجوا واكدوا الهضرة ديال ادم. صافي بركة من هاد الدراما الخاويه، والله تعيقت. اول مرة غادي ندخل نقرا les commentaires وكلشي كيقول نفس الهضره، الشيء اللي خلاهم يتجمعوا في appel في ديسكورد ويناقشوا دوك الافكار بكل احترام ووديه، وهادشي كامل بطبيعة الحال قدام ال public on stream. ولكن من بعد نهار واحد من هاد البلباله، داناس غادي يسوبريمي الفيديو ديال الاعتذار ديالو، على عكس الفيديو ديال فاروق لايف اللي كان من الاوائل اللي صرحوا بهذا الموضوع في فيديو في يوتيوب 16 جونفي اي تزقالون. 2025. فاروق لايف من بعد غياب زاد على 3 ديال السيمانات كاطول فترة يغيب على القناة ديالو، غادي يرجع بواحد غادي يرجع وغادي يعتذر. فينا هو الاخر؟ فينا هو شي واحد مهم؟ طوطو اعتذر حيت كمل ماريوانا. باش يكمل. هاد الجملة اللي يقدر يكون قال. يعني دري طوطو عيقوا عليه بالرجوله على الساط، والله خليو السيد في الراب، يلاه يتكافى مع الرواب والراب. خويا نديها في راسي صافي صراحه. لا لا، ما نديهاش في راسي، ندوي بغيتي نتشاور شنو ندير اخي ال manager؟ ندوي. كنطالبوا انا وهذا السيد خويا، ما كنطالبوا بوالو. طوطو راك كاين، زيد دافع على stoners وزيد رابي، راك واعر. vrai vrai، واحد الفكرة طاحت. سير قول لي. دابا هو ملي كيكون كيرابي ديما كيدير الشباب المغربي كدا، خصو زعما زعما شحال من واحد كتلقاه قدنا وكيسمع عليه وكيسبو في كومونتيرات، واخا هو كيدوي على بنادم. راه واحد ال reel راه بارطاجيتو السطر، واحد ال reel بارطاجيتو، ما عرفتش، ما الدراري صيفطوا لي الا فهمتوا في عقلي شكون هو. واحد خونا كنقول لهم شكون هاد ميخي، كندخل ال profil ديالو داير التصويره وحط فيها ال track ديالو، اكيد براك فهمت. واحد خونا باين، والله صاحبي راه عالمية، صيفطوا لي الا كان. الدري زعما هو كيدافع زعما الشباب المغربي والحياة في المغرب، وبنادم كيدير العكس، كيعاود يسبو باش زعما يدخل. لا لا، الاغلبية اللي ضدهم الشراف اخي، ما نكذب عليك. لا خويا، 400 k ولا 300 k في موازين. شوف طوطو got the love تمن ال hip hop heads وال culture، ال lyricists اللي كيبقاو يكرهوه حيت مثلا ما كيكتبش مزيان ولا كيبقى يخلط français ولا على ود كتابته ولا على مواضيع وكذا، حتى هما خصهم يحترموه بزز منه، حيت ال achievement اللي وصل لهم طوطو كبار بزاف في الراب المغربي، وبزز منك خصك تحترمو، ما عندك ما تقول. ودار شي حوايج اللي مقودين وعنده واحد ال smart moves واعرين. يقدر يكون هو مكلخ وال manager كيدير كل شيء، ما كيهمش، المهم l'artiste l'image ديالو غادا حلاوة وزويونه وصافي، هادشي اللي كاين. قالها بطريقة عفوية صدمات بزاف ديال الناس، جا استعمل كلمة الكيف اللي باقي ممنوع في المغرب. الناس في ديك الوقيته شافوها كقلة احترام من artiste كبير بحال طوطو. دابا بغيتي نفهم شنو هي قلة الترابي اللي وصلنا ليها؟ وليتو كديروا في هذا العصر شي حوايج غير الله يخرجنا منها بلا عقل، وكمية كبيرة ديال ال hate اللي وصلت لطوطو في كاع les postes ديالو، بل كاع ناضوا جمعيات ورفعوا ليه دعوات وطالبوا ليه بالحبس. هادشي اللي خلى طوطو من بعد في 23 اكتوبر يخرج مع المحامي ديالو، حيت vraiment القضية كبرات ديال بصح، ويعتذر قدام الصحافة من ال public، و vraiment ما قصدش يوصل ليك الهضره. اللي بغيت vraiment زعما نانسيستي عليه c'est que je suis désolé زعما الا كنت ديرونجيت شي ناس بهضرتي بالكلام، حيت ما فهموش داكشي اللي بغيت نقول. دراري يقدر يكون داكشي جاي من الفوق الدراري، صافي سكتو سكتو. المهم اعتذار، انا تفرجت وقيله في ال live تشوف تيفي، واخا qualité كانت كيخرا. كفالة وصلت ل 20000 درهم في البداية ديال سنة 2023. في الفيديو ديال العودة ديالو من بعد البلباله اللي كانت وقعت لايمن سيمباي في 2023، كلشي تقريبا في ديك الوقيته ربط داكشي اللي طرا ليه بالفيديوهات ديال المغامرات وبسبب الجن، وخرجوا بزاف ديال الناس يحاولوا يفسروا داكشي اللي طرا لايمن، بحال اكرم فاش غادي يقول دراري كنت عارف دوك المغامرات اللي كان كيدير السيمباي ايامات 2018 100% هما السبب ديال هادشي اللي طرا، والله حتى بقى فيا بزاف، حاولوا تبعدوا على هاد العالم. هي غادي تندم على النهار اللي جربتي هادشي ولو بالضحك. ايماجيني معايا. عرفتي كيقرا الشمس المعارف، كيبقى يترعد الليلة كاملة وكي. راه عقلك كي خويا صافي نسكت. يا صديقي المشاهد، اكثر من 1300 واحد ديال 1300 fan ديال علي قطوز ما سميت في Free Fire Retards Kids هما اللي دايرين like لهادشي. متفق مع هذا ال commentaire، بحكم vraiment ايمن كان كيدير واحد الفيديوهات اللي الهربه ديال بصح، ولكن يقدر يكون بصح داكشي ماشي هو، ولكن يقدر يكون داكشي ديال الجنون والسحر وداكشي يحمقك. يقدر يحمقك، علاش لا؟ يقدر يحمقك، يقدر عقلك يحماق غير بوحدو. العقل، واش العقل يمكن يحماق بوحدو؟ oui، ايوا صافي. اي حاجة بقيتي كتريبي فيها بزاف راه تحمقك، الا كنتي مامن انها تحمقك. كاين في شهر 6 2023 ايمن سيمباي خرج بداتو في ال chaîne officielle ديالو وشرح للناس شنو وقع ليه وعلاش مسح كاع الفيديوهات ديالو. mais في الوسط ديال الفيديو كيفاش زعما الاخر مبخر؟ علاش دايرني انا الاخر زعما؟ شنو هاد الكودات اخي توار؟ والاعتراف ديالو، على عكس الفيديو التوضيحي ديال ادم حمريطه في 2018. كيف ما كلشي عارف ال plan اللي طرا لادم حمريطه في 2018، ومن بعد لحظات قليله من ديك اللقطه، ما تصورش معايا كمية الناس اللي كليباو داك الفيديو، خصوصا في les groupes ديال فيسبوك، حيتاش vraiment في تفو، فاش فكرتيني اخويا ادم؟ فاش؟ داك خونا. شكون هو؟ داك اللي دار المضادر، سميتو واحد خونا دار بحال مضادر والله تفو. عرفت، المكرنج. خصوصا في les groupes ديال فيسبوك، حيتاش vraiment في ديك ال période حمريطه كان كيعيش واحد الفترة من فترات ال prime ديالو، واي لقطة كانت كافيه تخلي بزاف ديال الناس وال youtubers يخرجوا ويدويو على الحاجه. ولاد بقاو نقطة ضعف. انا كنطالب. اللي خلات الفيديو يوصل اكثر من مليون مشاهده في واحد الفترة اللي قصيرة ديال بصح. ولكن في تاريخ نوفمبر 2018 اين مليون اصاحبي؟ هاد الفيديو هذا راه في راسك، هاد الفيديو هذا راه وقيلا، بلاتي بلاتي، والله خصني نشوف analytics ديالو. راه كان ضارب 400 K ولا ما عرفت 600، راه كل عام كيطلع، راه كل عام كيطلع. هاو هاو. المهم اخوتي. بلاتي نشوف analytics ديالو، صبر. هذا راه جاني كل عام كيطلع في les vues، كل عام كيدخل فلوس، ما كيدخل حتى حاجه. شو 06 دينا على السخط فوق 34 K في 2025، 2024 50 K، هي 100 K تزادت غير في عامين، فهمتي؟ راه كيتزاد شوية بشويه. ادم غادي يخرج في القناة الثانية ديالو اللي كان مسميها سابقا بالدومينو، فيديو اللي كان العنوان ديالو ببساطة ال plan ديال الوليد، الحاجة اللي similaire بزاف بواحد الفيديو دار ال buzz. حتى ماما درت لي plan. ولكن ادم في الفيديو vraiment ديك الوقت اللي كان متبع غيعرف مدى les trolls و les mèmes واي plan كان قادر ما ياخذو ال sérieux. الفيديو غنجبد هذاك اللقطه، غنجبد هذاك اللقطه. نطفي PC. ويكمل ادم في الفيديو غادي يشرح كيفاش كان لاعب وصونات عليه الوالدة ديالو وسط البيت، الحاجة اللي خلاته يتنوكا ويخسر وتخرج منه ديك عقلتي على اللقطه؟ ما عقلتش انت. يا كيف ما كان متوقع سابقا وقالها وسط الفيديو. سبيت الوالد، الله يسمح لي. المشكلة هي الوالده. والله حتى ما قصدتش هاد، الله يسمح لي، والله ما قصدتها زعما، ندمت والله ما ناري انا منافق. دابا ندمت حيت كبرت، ولكن هذا الوقت والله تا كنت كنافق. سمحت لي، وبنادم باقي كيسب وحاقد، والوالدة راه باقي باش عرفتي، ما كنتش عارف انها هاي بقات اللعبة تاع 2025. راه كتعصب. بلاتي، فين هي repost؟ نعاود repost هاد الفيديو بلي بنادم نسى. اكثر مني شي واحد كتشوفو كيسبني في les commentaires، ماشي كتعصب، يعني هي راه عادي حيت خويا سير عاد سير عاد انت، كاين شي واحد كيسب ما.